استناك تحت غالي. اه تنزل تحت. طلعنا بعفشنا وبحالنا وجينا لحد هانا ما لقيناش نتفة أرض. قعدنا هانا، بس احنا هانا خايفين على اولادنا من الاسفلت، خايفين على اولادنا من البحر الصغار. عشان هيك بدنا نطلع من النتفة هذه ونروح لجوا شوية عشان خاطر الصغار. معنا صعبة، لا أكل ولا شرب، ندور على رغيف الخبز ما نلاقيش. طلع كم نفر معانا، والله بتشحد علينا صرخة يا ابني واحنا بهالمنظر. يحنوا علينا الدول، يحنوا علينا العالم، يطلع لنا بعين الرحمة. والله ما لنا إلا الله، ما حدا مدور علينا. يطلع على هالغلابة المساكين اللي ناموا تحت الندى، إيش ينام برا على الاسفلت وإيش ينام في الخيمة. وين نروح بعيالنا؟ يرحمونا. اطلعوا. طب وين نطلع؟ وين نروح؟ هينا طلعنا والله ما احنا عارفين وين رايحين، وجينا في هالارض هذه، واصحاب الارض هذه لسه امبارح والله وصلنا اللي هم بيقولوا ممنوع. طب وين يا رب نروح؟ دفعنا 1000 شيكل للسياره الشحن، وحطنا الرجال وامتعتنا وكل اغراضنا، ومش عارفين وين نروح. طول الليل واحنا مرعوبين وخايفين. الكلاب عنكم والجو بارد واحنا على البحر قريب هان. وهي شوف زي ما انت شايف، شوف كيف حالنا مشردين. طب لايمتى يا رب؟ لايمتى؟ لايمتى يا ناس؟ يا رب يا رب ترحمنا برحمتك يا ارحم الراحمين. أنا بنقل غصبا عني. احنا يعني اللي انا شايفه انه اروح اقعد في داري لو مدمره واحط خيمه على بابها احسن ما اجي انا انقل من رفح لخان يونس لانصارات. كل مره في منطقه انت بتعرفش حدا، بتعرفش وين في مي، بتعرفش وين في خدمات فيها. اليوم بلغونا انه احنا نطلع من المنطقه، لهم يومين ثلاثه قاعدين بيضربوا في المنطقه عنا. طلعنا اليوم من المنطقه هذيك اللي عند المعبر هاني دير البلح، لسه مش عارفين قدرنا وين. احنا كنا متوقعين انه الصفقه تخلص ونروح لغزه، بس اللي توقعناه ما صارش. وصار العكس. ايش تصوير خلال ازدياد.
روحان وتعالى روحان روحانا. كل يوم نازحين، كل ساعة بننزح، كل ساعة بننزح. أنا معسكر جبالي أولادي كلهم فرش مش لاقي ياكل أنام عليها. بقيت أملك دور وطوابق. والله أنا قريب مش ملاقي ندفع أنام فيها، مش ملاقي فرش أنام عليها. سئمت من الحياة، لأنه غزة ما فيش فيها حياة، غزة ما فيش فيها مستقبل، غزة وقتاش أولادنا بدهم يتعلموا إن كان المدارس سكرت، غزة ما دام فيش فيها صحة وفيش فيها فيش مستشفيات فيها، إيش العيشة؟ كيف بدها العيشة تبقى في غزة؟ ان شاء الله تصير عمليه التهدئه يا رب، احنا بنتمنى من ربنا تصير عمليه التهدئه، بس اللي شايفه انه نتنياهو بدش تهدئه وبدش وقف اطلاق النار، بده يهجر الشعب الفلسطيني، يهجرنا على سيناء ويدمر غزه ويحتلوها.
نتأمل إنها تصير تهدأ ويصير يعني وقف إطلاق نار ونروح على ديارنا سالمين غانمين إن شاء الله. خلص هاي يقعدوا يماطلوا زي كل دور، لأنه وافقت هي على الورقة اللي إسرائيل طرحتها، وهم حتى الآن مماطلين لها، لا بده يبعث وفد ولا ما يحزنون، قال بده يبعث وفد والله على بده يبعث والله بدوش يبعث، لأنه ضارب عرض الحيط، هو مش سائل في حدا لا في العالم ولا في أمريكا. أنا شعب غلبان من منطقة لمنطقة، فيش منطقة آمنة في كل قطاع غزة. والله احنا ما احنا متفائلين كثير، لانه شوف كم شهر انهم يعطونا التفاؤل يقولوا ها بكره بعده بكره بعده، هيك سامع طول الليل على هالحال. ما اظن توافق، ما بهمهاش احنا كثير يعني واطفالنا وإشي، بس بهمها شعبها وبهم نتنياهو انه يكون هو بس التوب، بهموش الاطفال وهذا. ممكن تكون آخر يوم، لأنه بجد الوضع صار مأساوي في رفح، نقص الوقود، نقص الغاز، حتى ما فيش إمكانيات إن إحنا نعملها. الناس بدأت تنزح، وإحنا هنا عندنا نزحنا زيهم، إحنا كنا نساعد النازحين، إحنا بدنا حدا الحين يساعدنا. في أغلب الناس يعني 80% انهم هم بيعتمدوا على اكل التكيه، لا بيقدروا يجيبوا اكل ولا يوفروا شرب، فكل اعتمادهم على اكل التكيه، اذا تفكرت التكيه مش هياكلوا ولا هيشربوا. يعني اجانا كذا واحد من الصبح على نفس الكلام، بيقولوا حاولوا يعني تفتحوا تكيه في المكان اللي ننزح فيه، الحين احنا بدنا حد يقوينا احنا كمان. احنا بنطعم في اليوم 30,000 نازح، فاحنا لما نسكر التكيه حين يصير عندنا جوع مش طبيعي، ويصير عندنا كارثه انسانيه صعبه. هذا عمل انساني، هذا حرام اخلاقه، هذا اخلاقه من اجل المحتل، لا معابر ولا حاجه. الناس اللي زينا وين تاكل وين تروح؟ مشردين فيش نور فيش. تركيا يا عم هذا عملت للناس كثير خير وساعدتهم كثير بحياتهم. 4 شهور بياخذوا من تركيا مش حاجه بسيطه، اللي معوش زي بياكل من تركيا ده بوفر كثير اموال. وللاسف كان اليوم اخر يوم، هذا للاسف الشديد يعني مجعز بالنسبه لنا والله. نزحونا من اثنين، انتوا تساووا كنا نازحين. بقينا الله يكرمك يا رب.